اهلا وسهلا، مرحبا بكم في القناة ديالي، مرحبا بكم في ديالي وديالكم. دخلوا دخلوا، مرحبا بكم. بغيتوا التمر، بغيتوا الحليب، اي حاجة مرحبا بكم البنات. كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ كيفاش دوزتوا العيد؟ المهم واخا جيت متاخرة ولكن المهم ماشي مشكل. ونتمنى يعجبكم ال vlog وينال استحسانكم. Thank you so much for watching. فرجه ممتعه. وإذا بدا من ناطق الوجدان ما يدعوك للياس الذميم الأشنع، فاستيقظي من نومة الغفلات وليكن الرجاء لك مرتعا فيه ارتعي، يكن الرجاء، يكن الرجاء لك مرتعا فيه ارتعي. المهم هنا دابا هنا جيت من ال sport، كنوجد اتاي باش نفطر وصافي. صافي. ونتمنى يعجبكم ال vlog وينال استحسانكم. المهم هنا كنفطر ونتمنى يعجبكم ال vlog. ما تنساوش like و subscribe الا عجبكم الفيديو وعجباتكم القناة، مرحبا بكم ونتمنى يعجبكم. المهم هنا مشيت للبيم كنشوف ناخذ اللبن على ود كسكسو. الساعة ما لقيتوش، بقيت كنقلب تنقلب، هاد لقيتو. المهم هنا تغدينا بكسكسو، حيت شي حاجة اساسية عند المغاربة، كل جمعه ضروري يكون عندنا كسكسو. صح حاجة زوين بالتفايه، انا عزيزه عليا التفايه الصراحة، من الاكلات المفضلة ديالي. صافي هنايا كناكل انا ضروري نصور لكم. المهم هنا صليت الجمعة، الله يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال يا ربي. المهم هنا كندير déodorant، كنوجد راسي باش نمشي للخدمة. درت ما ورد، درت لكم. المهم هنا راه درت لكم المنتجات باش تعرفوا شنو استعملت، باش نيت نستافدوا من بعضياتنا الا جربتوا شي حاجة ما احسن. المهم هنا كندير هذا ديال essence، هذا غير جيل يعني ما تيفيكسيش. كندير هاد لابيلو زوين كيعطي واحد اللون زويون. وهاد ال fard à joues راه فن البنات، عرفتي شوفي غير كيبان لكم زويون، عرفتي كيعطي واحد اللون زوين. انا بعدا كيعجبني هاد lip oil البنات، خذوا بينكم مغمضين، عرفتي كيرطب مزيان ما كينشفش الشفايف الصراحة. المهم هنا ما عاد معاه من كنت كنهضر، كنجمع هنا غادا للخدمة، كنقول بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة الا بالله 3 المرات. منين نخرجوا البنات ضروري نقولوا هاد الدعاء باش نخرجوا محفوظين الملائكة وربي يحفظنا ان شاء الله. المهم هنايا غادا الخدمة، فرجه ممتعة. المهم هنا كنوريكم ال outfit، دايرة ال gris، لابسه ال gris. المهم gris غامق مع ال gris فاتح. البنات هاد ال combo راه كيجي زوين، غير زعموا على اللوين. شوف كي جا فهمتي مواتين مع بعضياتهم، حيت الدرجات الرمادية صراحة كيجيو مواتين صراحة. ودخلوا عندي الانستغرام راه كندير تنسيقات زوينين، انا نكتب لكم الانستغرام ديالي باش تدخلوا عندي. كندير تنسيقات هكا ديال الحوايج، الحجاب الشرعي وتا الحجاب العادي، يعني البنات يستافدوا من كل شيء ان شاء الله يا ربي، ونتمنى يعجبكم. المهم هنا كنقاد المانكان، كنقاد هذاك الشيء باش المحل يكون منظم. مرحبا بكم، الا بغيتوا اي حاجة، شي حاجة عجبتكم هنا مرحبا بكم. المهم انا في تماره في المعرض ديال اداريسه، بغيتوا اي حاجة مرحبا. كاينين حجابات jersey، كاينين جليلبات، كاين حجابات مزوقين، السيكان، اي حاجة راه متواجدة. ومرحبا بكم والف مرحبا، اي بنت مرحبا بها. صلى عليك الله يا علم الهدى يا مصطفى يا خير كل. شوفوا البنات واعرة، قولي لي واش نشريها ولا لا، انا عجباتني. شوفوا دابا غندير كتكروت ضروري، يا بسم الله. جيت ضروري نمسحو يدينا قبل ما ناكلو. كنجيب الربحان، يا بسم الله. كتب لي سريع بديت ما جبت. بسم الله. نجي نتفرج ونرجع لكم. المهم هنا ساليت الخدمة ديالي. حنا هنا متوجهه للدار، صراحة كنمشي للدار كنرتاح، كنوجد العشاء ديالي. المهم هنا درت الشعرية بمطيشه، المهم حكيت مطيشه والبصله والثومه، حكيتهم ودرت العطريه والزيت المهم شحرتهم مزيان حتى تشحرات. هاد زدت الماء ودرت هذيك المهم الشعرية ما عرفتش شنو سميتها، وعرفتي البنات جات زوينة الصراحة. ودرت الضامه ديال الدجاج، عرفتي جات فنه البنات. هكا عشيوه ديال البنات كيجينا الجوع عرفتي بالليل ضروري من العشاء لابد منه. المهم هنا كنت غناخد دوش خفيف، وجدت الحويجات ديالي المنمر لابد. صافي وضوني. والريحه هادي الدوب ديال ابراهيم القراشي، هاد البنات زوينة ريحتها بحال ال powder، اللي كيعجبهم ال powder راه زوينة. هاد الكريم ديال دوف زوين عجبني، وزيت الورد كنديرهم في البلايصات اللي داكنين. المهم الدوش غير خفيف ظريف، صليت لي قبل صلاة العشاء. صافي هنا العشاء شوفوا البنات كي جات بنينه راه واخا ديك. المهم حنا تنكثروا العطريه. المهم bye bye، ونتمنى يعجبكم ال vlog وينال استحسانكم. bye bye، فرجه ممتعة، ما تنساوش like subscribe، اي حاجة عجبتكم ديروها. bye bye. من متضلعين حاشا الكريم يردهم عطشا وقاد وردوا.